علشان تحسسيهم بفرحته. طقوس العيد للأطفال اوعي تنسيها. وجده قال لي لما احفظ القرآن كله هيجيب لي عربية. لا وسعت من جدك دي. العيد فرحة، وفرحة العيد بتبدأ بالأطفال اللي يكونوا فرحانين بيه أكتر من الكبار. تعالي أقولك إزاي تفرحيهم في العيد. صلاة العيد للأطفال هي البهجة كلها. لازم تصحيهم ينزلوا يصلوا العيد معاكم انتوا وباباهم. اصلي ما فيش عيد من غير صلاة عيد، واللي بيتعود على حاجة من صغره مش بيبطلها. عوديهم ان بعد ما بيرجعوا من الصلاة يا اما تكون في حاجة في البيت مستنياهم علشان تفرحهم، لعبة مثلا تكوني مجهزاها ليهم بس من بالليل، تديهم العيدية وعليها مكافأة انهم صاموا وصلوا. واحنا فين العيدية بتاعتنا؟ ولا ناس في ناس؟ وعوديهم كمان ان لازم في العيد نتصل بكل قرايبنا وصحابنا نعيد عليهم، وما ننساش نفرح معاهم ويفرحوا معانا، وسمعيهم اغاني العيد خصوصا بتاعت زمان. والاهم خليهم يتصدقوا بجزء من العيدية بتاعتهم ويفرحوا اي حد محتاج، وفهميهم ان في العيد لازم كلنا نفرح. انا نرمين لطفي وده بيتك ومطرحك.